الكويدات، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم يا ربي تكونوا بخير وعلى خير، بصحة جيدة واحوال جيدة ان شاء الله الرحمن الرحيم. ونلقاكم هذا الفيديو ضحك ناشطين، ما خصكم تاخير ان شاء الله الرحمن الرحيم. فيديو جديد، نهار جديد، تبعونا يتبعكم بخير. واحد like، واحد ال commentaire وتشجيع منكم فضلا وليس امرا، باش هكا حتى انا نتحفز نهار على نهار ونزيد نحط فيديوهات نهار على نهار. واحد les likes فضلا وليس امرا. المهم البنات، بلا ما نطول عليكم نمشيو مع الفيديو، اكيد غينال الاعجاب ديالكم. الى نال الاعجاب ديالكم بارطاجيو مع الحباب والاصدقاء باش هكا القناة تطلع نهار على نهار. المهم البنات، بلا ما نطول عليكم ندوزو مع الفيديو. بيس لكم الكبيدات، bye bye. صباح الخير البنات، كي صبحتوا؟ لاباس عليكم؟ واش كتعاودوا؟ كلشي مزيان؟ كلشي على خير؟ ان شاء الله تكونوا صبحتوا مزيان وبخير. شوفوا معايا، تصبحوا على هذا المنيطر هذا، يا سلام! وهاد الصويت هذا، سمعوا، كيتسناو دابا. علاش كيوقفوا هنا؟ كيتسناو الماكله، حيت عارفين في الوقيته كتحط لهم الماكله، غادي يجيب لهم الماء، غادي يجيب لهم الخبز ولا المهم الماكلة ديالهم. ها انت، هذا واقيلا هو اللي رومي، اما كلشي بلدي. سبعة ديال الدجاجات بلديين. شوف سبحان الله العظيم فين كيطلعوا الدجاج. المهم لاحظت عندهم كاملين كلهم دايرين لهم بحال هاد البريكاج وكيطلعوا، كيديروا لهم داك الخط وكيطلعوا فيه، ما عرفتش علاش بالضبط. ولكن المهم سمعوا صوت ديال العود، صوت ديال واحد الجو، يا سلام. المهم هانتوما كاين هنايا الدجيجات، هنا en face الدجاجة كاين داك العود تتاكل. سبحان الله العظيم، كلهم كيصبحوا فيهم الجوع. وهنايا كاينه واحد الجريده، يا سلام، فنه البنات، فنه فنه فنه. المهم ها نتوما كي كتشوفوا فيها l'avocat، فيها كلشي، الحامض، كلشي. مشينا البارح لداك القهيوه، جبنا منها بزاف ديال الحامض، هما ناس كنعرفوهم من العائلة ديالنا، فجبنا شوية ديال الحامض. ها نتوما، يا سلام على هادي. وهنايا en face معاك الجو في الصباح زوين، والجو كذلك بالليل غزال. ودابا نمشيو نيشان. صراحة راه هي دار ديال الكنازه مساكن، الله يرحمه ويوسع عليه. اليوم عنده 3 ايام مسكين، ها هي اليوم عنده 3 ايام. المهم اليوم غادي نمشيو الروضة، الله يرحمه. هنا راجل خالتي كيمشي كيجيب الخرج، هذا سميتو الخرج، كيعطيه البهايم. هانتوما هنايا فين كنا كنطيبو في ايامات العرس، في ايامات الخطبة. هانتوما كاين هادشي كله دابا، حيت كانت شوية ديال الشو، هادشي كلشي خسر. شوفوا القريعه البنات، هادي كاملة راه قرعه، يلا كتنور، مازال ما ناضتش. ولهيها كتشوفوا هاديك راه هي الدلاح ولا البطيخ ديال البهايم. هادشي وحده كبيرة نايضه لهيها. المهم الا بغيت ندخل خصني ندخل مال لهيه وشوية صعيب، في ما نطلع حتى الفوق صافي كلشي باقي. دابا الصباح بكري، نديرو واش طراجين. شوف الكليف كلشي ناعس. اللي هي البنات راه كاين البير كيحطوا تما عاد بلا مش طراجيم. المهم البنات قطعت الفيديو حيت هاد الحمار هذا ديال شي جيران ديما تيبقى يغوت عاد بلا مش طراجيم، ديما ديما ديما. المهم هنا قلت لكم راه كاين البير، ولكن كيحطوا هنايا هاد الاخر البهايم، هادشي هذا كامل البهايم. شوف وصافي هنايا تبارك الله جو زوين، يا سلام. المهم ما صورتش معكم خالتي كتحلب وداكشي حيت كينوضوا بكري كياكلوا. هادو راه كيخافوا البنات حيت مربيين ما كيطلقوهمش نهائيا، كيخافوا. هانتوما ما شاء الله، هانتوما غنقرب حتى هانتوما كيهربوا، عرفتي علاش كيخافوا؟ هانتوما السرديات هادو راه كاملين تقريبا حاملين. هادي ما خايفاش، فهمتي علاش ما خايفاش؟ هانتوما جايين فيهم الجوع مساكن. المهم راه هي دار ديال الكنازه، هي هذيك مساكن الله يرحمه مسكين، هي هذه اليوم عنده 3 ايام. ولهيها كاينه القرعه، كانوا كيجنيو القرعة وداك الشيء. وصافي هادشي اللي كاين. المهم هادشي اللي كاين. شوفوا هاد ما يبانش لكم لانه قوي، هذا عاد تزاد. كيبقاو هذوك التيكي كتبقى لهم في ودنهم حتى كيكبروا. دوز. شوفوا تبارك الله، هاديك راه هي مامات هذا باقي صغير ما كيبانش، حيت هذا عجل تبارك الله ما شاء الله، هذا عجيل، هذاك راه هو عجل. هادو جوج بقيرات كياكلوا. انا دخلتي الصباح لقيتهم كلهم جهزوا التبن. ها هو راجل خالتي مدخل لهم الماكلة تعطيها لهم وصافي. خالتي راه مشات عطات الدجاج الماكلة. هنا كاين الكروسه، حيت ما يمكنش في البادية ما تكونش الكروسه كتنفعهم. الويمينات هما هنا راه قرابين يكملوا داك الاخر باش يدسوا هاد البلاصة، حيت جاية واحد المناسبة ان شاء الله قريبه وصافي. المهم ان شاء الله مرة اخرى من نجيو نديرو بيتزا في الفران على العواد ان شاء الله، نديرو شي بيتزا تكون غزاله. ثم راه فران كان هنا ولا لهيها. شوف فران زوين. وهنايا حويطات. هادشي كامل ان شاء الله نهار من نجي عاود مرة اخرى غنلقاو صايب مع شنو كاين هنا بالضبط. قزبر بدنوس، حويطات، هادشي كامل حويطات. البنات من نهار كامل خارجين على برا، فرجعنا للدار، ومن ضروري انني ننزل لكم فيديو بواحد الوصفة اللي غتكون سهلة. كندخلوا عيانين، كندخلوا في تماره، فهمتي، ما كنبغوش نلقاو تماره واحدة اخرى. فهنايا جبت لكم واحد الوصفة اللي سهلة، غنحتاجوا فيها البطاطا، غادي نقشروها وغادي نقطعوها على الشكل اللي شفتوه قبيلة، وغادي نديروا الدجاج اللي غنديروا فيه المونطاغ، نديروا فيه شوية الثومه، شوية ديال المليحه، شوية ديال السكينجبير، شوية ديال البصل، شوية ديال التحميره، وشوية ديال العطور ديال الدجاج، وغادي نمرمدوا فيه واحد شوية. كان من بعد كان عندكم قبل يعني مصايب خليوه في الثلاجة، ما كانش عندكم فديروه وخليوه حتى طيب لكم البطاطا وتساليو عاد ديروه. vraiment البنات هاد الوصفة هادي كتجي ساهله وزوينه وبنينه. فهنا كنسلق الروز وكنسلق كذلك البطاطا، وهاد الوصفة هادي عامرة بروتين، وكنسلق الدجاج ديالي في المقله ديالي الشهيرة الكحله، vraiment كتكون زوينة. صافي من بعد البنات من ساليت البطاطا راني عمسها في هذاك الشكل، غنزيد عليها الكاشير، نزيد عليها ال cornichon، ونزيد عليها شوية الزيتون، وكذلك شوية ديال الروز وشوية ديال الدجاج ديالي. vraiment جا بنات فن بزاف هاد الوصفة ساهله، وغنزيد عليها شوية ال vermicelle، اي حاجة عندكم ديروها. وهذه هي الوصفة ديالنا عامرة بالبروتين، زعما تخرجوا من la salle وتاكلوها راه vraiment زوينة بزاف، فيها غير الروز، فيها غير البطاطا، فيهم البروتينات، فيها كذلك شوية ديال الدجاج حتى هو. vraiment البنات هاد الوصفة زوينة، نتمنى ان شاء الله الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، وما تنساوش انكم ما ديروش like، ديروا كذلك subscribe وفعلوا الجرس باش يوصلكم ان شاء الله كل جديد، وخليوا les commentaires ان شاء الله جايين بزاف ديال الحاجات زوينين، ونتمنى الفيديو ينال الاعجاب ديالكم. كل نهار ان شاء الله غنحط لكم فيديوهات متنوعين. وهنايا كنت درت بصلات واحد اخرين اللي ما كانش فيهم الدجاج، درت فيهم غير الكاشير. vraiment البنات كيجي هاد الوصفة هادي واعرة، جربوها وردوا عليا الخبر.